أهلا وسهلا بكم. اليوم راح تكونون ويانا برحلتنا بالقطار السياحي اللي راح يدور حول هذه المدينة العجيبة، ويقولون إنه اللي ما ياخذ هذا القطار أو ما يركب هذا القطار كأنما ما شاف المدينة. فإحنا اتفقنا إنه تكون جولتنا بهذا القطار ليلة، وخليكم ويانا وشوفوا إيش راح نشوف بالقطار. إن شاء الله تعجبكم. ما قبل وين التيكت مالتك؟ وين مالتي؟ هنا راح يفتح هذا. طبعا احنا هسه القطار نركب بالمدينة. هاني ليلى صاري هذا القطار يفرنا بكل المدينة. شو رأيك بالقطار؟ حلو، أحب الأغنية، أحب الأغنية حلوة. بالمدينة تحبين القطار هذا بالليل أو الصبح؟ بالليل أغنية بي، ما أحبه بالصبح. هو ما في شيء، هو يعني دائما أحب الأغنية يعني. ما أحب المرام، كنا السريع. الصراحة بس حلو المدينة مو بالليل؟ حلوة كلش بالليل يعني. أنا تفاجأت فيها بالليل بهذا القطار. طبعا سعره جدا بسيط، هو يستخدم احنا استخدمنا واسطة يعني التنقل بين الأماكن المختلفة للمدينة، مدينة سياحية. خليني نسمع ساكتاش وبلشنا نسجل الصوت مالته بعد عادة العوائل كذا، ممكن واحد يسوي جولة بالمدينة. نعم أنا بالليل أحسن، يمكن بالنهار هواي أحسن. يعني معالم المدينة بس لسه ظلمة. بعرض الصحراء يعني خلقوا منها مدينة سياحية جميلة، منها يعني منها بحيرات. وهي تنسى معمارية تتطلع على الأرض. قاعد يعملون أشياء جديدة يعني Las Vegas Convention Center Station. هي وهي صغيرة مختلفة عن المرة الماضية صح؟ قاعد يبنون أشياء طبعا هذا القطار يعني يمشي يعني على رؤوس، يعني يمشي على رؤوس المباني. هذا الشيء رايح واحد جاي. ليلة شنو هذا؟ شكرا لهم شفتوا هاي الحلقة. سووا لنا لايك وسبسكرايب وكتبوا كومنت، احنا دائما نحب نقرا الكومنتات مالاتكم. همينا كتبوا لنا انتم شو تسوون باوقات الفراغ. مع السلامة.